السلام عليكم، مرحبا بكم، نورتوا نورتوا قناتكم قصص نينا. نقول لكم البنات اللي مازالوا ما شافوش باقي الاجزاء ولا الجزء الاول تاع ريحان وابراهيم، كاينه قائمة تشغيل فيها كامل الاجزاء من اول جزء حتى لاخر جزء، ان شاء الله تشوفوها واكيد راح تدوا منها عبره. والبنات اللي راهم معايا في هذا الجزء نقول لكم يلا سموا بسم الله وتقول ريحان. كما تعرفوا ابراهيم كي رجعني عاود لي العرس من دار وجديد، جاب la tarte، جاب عرض الناس، دار ال poste، دار يعني الدنيا مقلبه مقلبه. وفوتنا هذيك الليلة يعني مع كامل la famille تاوعو هكذا، ودار عشاء وعشيناهم كامل. وصارت هذيك البلبلة بين لميا وابراهيم، وعطاها طريحه تاع الكلاب نتاع الصح، يعني رجع لي حقه كيما ضربني هو قدامهم كامل، ضربها هي قدام امه محمد كامل، يعني دات بهليله تاع الصح وطاحت قدام رجليا وبقات تشوف في رجليا وانايا واقفة قدامها. برد لي قلبي فيها، برد لي قلبي. ما علينا، لا بصح بعد ما دخلنا ال chambre تاعنا وهكذا انا ما قدرتش ننسالو كامل واش دار فيا، لا هو لا مرتو، وكيفاش حتى دخلوا عليا المرض وقلبوني معلولة ولا عندي مرض القلب في سبابهم هما في زوج. يعني يقولوا هذاك النهار ما رقدت، في هذاك النهار ما رقدتش انا كامل، انا جاية في جهة وهو جاي في جهة، بصح واحد ما هو راقد فينا. قلت له انا انت في جهة وانا في جهة، واحد ما يحكي مع الاخر. ما علينا، غدوه الصباح انا نسمع في صوتهم، صوت ضحكاتهم، درت عنده لقيته يلعب مع رقيه، بقيت نشوف انا معاهم كي يتلاقاو يديروا جو وحدهم. درت عندي رقيه ماما، فتحت لها ذرعيه قلت لها روحي عند ماما، شفت معاه هو دار لها براسو لا لا ما تروحيش، دارت عندي انا، دارت لي نفس ال geste اللي دارها لها هو. نوضت انا قعدت قلت لها OK ما تجيش نشوفوا شكون يدير لك الحليبه. نحيت الغطانه ونوضت، بقات تشوف معايا، كانت راح تجي عندي، كساش عيطت عليها قلت لها ما تجيش، لبست بليغتي ورحت انا، ولات تبكي عليا. خرجت انا سمعته يعيط روحي هنا روحي هنا، قلت له راني داخله للدوش، لقيته جابوها لي وعطاها لي، قال لي هاكي احكميها، قلت له ما نحكمش، بعدها عليا، قال لي احكميها برك واش بك انتيا. شفت معاها بقات تشوف معايا وتستنى فيها، تستنى فيا نهزها، قلت لها تحبي بابا ولا تحبي ماما؟ دارت عنده حضناته قالت لي بابا، قلت لها ايه اقعدي عند بابا كماله ونشوفوا شكون يرضعك ويلبسك. بقى يشوف معايا قال لي واش بيك بصح زعفتي راهي صغيرة ما تعرفش، قلت له ايه بصح انت تعلم فيها تحبك انت وتكرهني انا. قال لي جيبي لي طفل وشوفي كيفاه يولي يحبك انتيا. قلت له انا منين راح نجيب له هذا الطفل؟ قال لي لا انا وين رحت شفت معاه انا حاب تجيب طفل، لا جيبو مع مرتك ماشي معايا انا فاهمه. قال لي وعلاه انت شكون؟ سكت انا، وصلت وخرجت من هذاك الدوش، نسمع في الباب يطبطب، رحت وفتحت لقيتها خالته هازه طابله مليانة من كلش. صباح الخير يا العروسة، هاكي هذا فطوركم تاع الصباحية. قلت لها علاه راك تعبي في روحك، كنت انا راح نوجدو. قالت لها توجديه وانت يا عروسه، هاكي يا فطري وما تخافيش وجدته بيدي. قلت لها لا هذه الهضرة. قالت لي على بالك في وصيتك باللي تخافي من ماكلتها. قلت لها لا والله والو. قالت لي اواه خافي منها ما تاكليش ماكلتها، راني فهمتك وفهمت راجلك، ابالكم انتم زوج من اي عفسه ولا اي حاجة ما نقشكم تخرج منها. ومن بعد هو قال لي انا دخلت الطابله هذيك، قال لي شكون؟ قلت له خالتك جبت لنا الفطور صباحية. قال لي واش من صباحية وانا بايت هكذا؟ قلت له واش حاب؟ قال لي باينة واش حاب حتى نقول لك انا. قلت له روح عند مرتك، انا حلفت عليك باللي ما توشيني ما نتوشيك. قال لي حلفتي ثاني معليش، اذا صح حلفتي صومي 3 ايام. قلت له صومهم انت. قال لي اذا تعطيني حقوقي نصومهم، صوم تاوعك ونتاوعي. قلت له normal ما نقبلش. قال لي قلت له روح تلعب على روحك، روح انا كامل مازالش تقدم ليا فاهمه. المهم بقى يطلع ويهبط هكذا وانا ما درتش عليه كامل، رحت جبت مغارف من الكوزينة وجيت قعدت معاهم. وانا قاعدة حطيت الطابله هذيك في السجادة وربعت رجلي انا وقعدت، جا حط لي رقيه في حجري وخرج غسل وجا عاود نحاها لي، قعد ودارها في حجرو وقعدنا نفطروا مع بعضنا. شفتها نحات له الفنجان تاع القهوة، حتى هي حبت تشرب وكي زعلها قعد يشرب هو، ولات تبكي. هي فيها طبيعة اي حاجة تشوفنا ناكلو فيها لازم تذوقها، ولا هز المغرف وشرب لها. قلت له واش بيك تشرب لها في القهوة؟ قال لي ايه هي حابة تذوق القهوة واش فيها. قلت له ابراهيم بركة ما تفزد في الطفلة العقلية تاعها وتولينا على بالك متمرده وما تسمع حتى كلام واحد. قال لي مالا نوضي ديري لها الحليب ما نمدلهاش انا راهي جيعانه بنتي. نوض درت ال biberon انا وخرجت، حليت الباب ورحت للكوزينه لقيتهم كل فعال ثما متلامين ويشوفوا معايا. لقيت قرعه ما سعيدة ديتها، ناضت سبقت لي هي حطي وين مديتها بلا ما تشاوري. قلت لها كي تشريها من جيبك نشاورك. قالت لي حتى انتيا ما شريتيهاش من جيبك. قلت لها شراها راجلي بابات بنتي. ضربتها بكتفي ودخلت في الكوزينة، درت لها الحليب وجيت قعدت انا. قلت لها هاتها هنا، جاي مدها لي، ناضت تبكي عليه، ما حبتش خلاص تجي عندي. ناض يضحك هو، قال لي على بالك ولا؟ قلت له شنو؟ قال لي هذه تبيعك normal على جالي. نحى لي ال biberon وعطاها لها، حكمتها هي وبقات ترضع فيها وشاده فيه. كملت هكذا، كملت انا الفطور وخليتهم غير خلصنا. ناض لبس هو حوايجو، هز رقيه باسها ودار عندي. انا راني خارجه بصح بلا مشاكل، شفت معاه وانا لا راك تهدر معايا هكذا، روح هدر مع مرتك. قال لي علاه وليتي ترجعي في الهضرة هكذا؟ قلت له وكي كنت نسكت لك انا ربحتها لي مزية وقيله، من اليوم ما نسكت لكش خلاص، الهضرة ب10. سكت هو وباس رقيه وراح وخرج وخلاني. فات شهر على هذاك النهار ما صرا بيناتنا والو ولا شيء، جاب روحي عليه نهائيا، كون ما يهدرش هو معايا ما نهدرش انا معاه، حتى هو مخليني على راحتي. يعني في الليل انا راقده نتفرج ورقية تلعب، سمعت الباب تحل، نضت هي تجري تصوتي وتعيط بابا بابا بابا. هبطت انا من السرير، راحت عنده وقعدت انا نستنى فيهم حتى لقيتها راكبه في طوموبيل حمراء وشاده ال volant، كل ليلة يشيلها حاجة، العابها درت لهم chambre وحدهم من كثرتهم. دخل لاح السلام عليا، رحت عند رجعت السلام باه نحط له، قلت له نضت انا باه نحط له العشاء، قال لي ما كان لاه تنوضي تعشيت برا. رجعت انا حكمت بلاصتي وقعدت نشوف معاهم كيفاه يلعبوا، وراح بدل حوايجو وجا عندي انا، تروحي غدوه للعرس ولا؟ قلت له تاع من؟ قال لي هنا واحد من الجوارين. قلت له ما عرف غدوه ونشوف. سكت هكذا، حكمت بلاصتو، عيطت انا لرقيه هيا ماما روحي ترقدي، ما حبتش تجي. قال لي خليها برك تلعب شوية. قلت له راح الحال راح نرقد. قال لي رقدي برك راني انا هنا، ما قلتلكش لا من بكري حابة نرقد انا وانت شد المسؤولية. قال لي رقدي فرحه. انا برك مانيش فاهمه علاش راني زعفانه، كي تحبوا اكثر مني بصح هي من الاحسن والله غير كي ربيها لك باباها تتهني منها، تتهني من التعب، تتهني من هذيك تظل تبكي عليك، تظل هكذا، تتعلق في باباها احسن. ما علينا. الغدوه العشية عيط لي في التليفون، قال لي تروحي للعرس باه نروح بكري نديك. قلت له ايه راح نروح على 5، اروح ديني. قال لي هيا OK. coupa لبست انا، لبست رقيه سواري صغيرة وفي ال noir وصنداله في ال noir، ودرت لها شابو وخليتها تلعب، وانا سشورت شعري ولميتو ماكييت ولبست سواري اللي شراها لي هو مع الصنداله تاعها، وشعري لميتو طلعتو درت تاج وقعدت نستنى فيه حتى نيجي. نص ساعة هكذا لقيتو جا. هذيك دايما تسبقني ليه، سمعتو يهدر يا عسولت باباها روحي ليا، وبدا يسلم عليها. دخل عليا لاح السلام، رجعت له انا، قال لي راكي واجدة؟ قلت له ايه واجدة، هيا نوضي لبسي. مالا نوضت انا، شاف معايا قال لي هذه اللي شريتها لك ولا؟ قلت له انا درت له براسي ايه. قال لي شاف معايا قال لي خرجتي روعه روعه. لبست عبايتي انا، هزيت pochette ي وخرجت انا. غير حليت الباب لقيته واقف مع مرت باباه، وهي هذيك اللفعه واقفة شوية بعيدة عليهم، لابسين وواجدين. شوفوا ليا كي شفتهم انا مع بعضهم فرد مرة بلاصة حكموني جنوني، خبطت الباب ودخلت انا، ها واقفين مع بعض وما احلاهم. ايه يا دلالي. دخلت رميت ال pochette ونحيت العباية، دخل هو ورايا قال لي وش بيك؟ لا نحيتي مانيش رايحة، فاهم ولا؟ قال لي علاه؟ قلت له هكذا مانيش رايحة تساني انت. بقى يشوف معايا قال لي وش بيك انتيا وش صرالك؟ قلت له هذيك رايحة معاك؟ قال لي ايه راح يروحوا معايا. قلت له لا انا ما نروحش. قال لي لا بصح هكذا مادام هما رايحين في نفس الطوموبيل انا ما نركبش فيها. قال لي علاه راح نياكلوك؟ قلت له ايه راح نياكلوني. قال لي ريحانة وش بيك هذا ديري هكذا؟ واش راح لك فيهم انت ياك راح تركبي قدامي؟ قلت له والو ما نركبش معاهم، يعني ما نروحش وحدي معاهم، فاهمه؟ انا نروح وحدي يا يروحوا وحدهم هما، باه نروحوا مع بعضنا في نفس الطوموبيل هذه تنساها. قال لي يا ريحانة علاش هكذا؟ قلت له راني قلت لك تديني انا ولا تديهم هما. قال لي مالا ولات هكذا؟ قلت له ايه هكذا. راح خرج مالا هكذا خيرهم هما عليا. تقلقت انا وليت نبكي وفسدت شعري، علاش هذا الكلب يدير لي هكذا؟ من يقول لي مانيش شايفها، من يديها للعرس ومخيرها عليا. قعدت على السرير حاكمه راسي ونبكي، حتى سمعته يقول لي وش بيك هذا؟ قلت له والو. جا قعد معايا قال لي واش بيك حبيبي؟ شفت معاه سكت انا. قال لي هيا نوضي البسي نروحوا. قلت لك ما نروحش معاهم، ما تفهمش انت. قال لي ما راحش نروحوا معانا، راني بعثتهم مع خويا راحوا معاه. سكت انا. قال لي هيا نوضي. قلت له خلاص ما نروحش، فسدت شعري ومكياجي. قال لي ومن بعد نوضي عاوديهم مازال الحال. قلت له خلاص مانيش رايحة سماطي العرس. قال لي لا حتى يسماطك، نوضي برك عاودي سقمي روحك مازال الحال. خلاص ما كان له والله غير سماطلي كلش. حكمني هو من يدي وداني لل coiffeuse، قعدني وقال لي هيا عاودي سقمي روحك ومازال الحال. شفت معاها انا هيا واش تفرجي فيا؟ بقيت نعاود في المكياج وهو يتفرج فيا، وعاودت سقمت شعري ونوضت انا وقفت. شفت معاه ها جيتي تقتلي. راح جاب لي لعبايه عطاها لي، لبستها، درت الخمار ورحت هزيت pochette ي وعطاني يدو حكمتها وشاف معايا باسني على خدي. قال لي هيا ما صرا والو كلش ساهل، شفتيه سهلي الحالة تسهل. وما عنده هو عنده الحل غير ثمثم يجيبو. والله الراجل تحيرو فيه. قال لي دايما سهلي الامور ما تعقديهاش، هذا ما كان. سكت انا، داني معاه خرجنا، فتحت لي الباب ركبت وعطاني رقيه وجا ركب démarr ينا direct la salle. وصلنا gara طوموبيل، هيا حبي روحي ادخلي وبلا مشاكل. قلت له ايه الناس تشوف، عوجت فمي انايا. قلت له يا خي ما تهدرش مع مرتك هذيك وتهدر معايا انايا. قرصني من خدي قال لي انت هي مرتي. قلت له علاه هذيك شكون؟ قال لي حتى وحده. سكت انا، جا فتح لي الباب هبط وصلني للباب. هيا كي نعيط لك وخرجيه. قلت له OK. دخلت ناحية العباية شفتهم كاع يشوفوا معايا، واش بيهم هذو؟ انا نمشي وهما يشوفوا معايا ويتخاتلوا بين بعضهم. عرفتهم يهضروا عليا. رحت انا حكمت بلاصة قعدت مع ربع نساء مالفه نشوفهم في العراس، بقاو يشوفوا معايا ويهضروا. سمعت وحده منهم تقولها سقسيها. شفت معاها واش حابة تسقسي، سقسي ما عادي ما تحشميش. قالت لي كنتي هي عروس الحاج مرت الطفل الكبير. قلت لها ايه اللي جابك الاولى وطلقتيه من بعد زاد رجعك ليه. قلت لها ايه علاش؟ قالت لي سقسيت برك عنده الحق ما يسمحش فيك انتيا. قلت لها علاه زعما؟ قالت لي واش جاب الجاب، كيفاه زعما واش جاب؟ قالت لي يعني انت خير منها. ما فهمتش له عاود تزوج عليك، واش خاصك انت حتى يجيب عليك الضره وانت خير منها 1000 مرة. قلت لها هذو هما الرجال ما يعمر عينيهم غير التراب. قالت لي صح كاينه، بصح الراجل كي عاود يتزوج على مرته يجيب وحده شابه عليها وصغيره عليها، انت صرا معاك العكس، شابه عليها وصغيره عليها وزينه عليها، لا هي تزوج عليك انتيا. قلت لها ما نعرف. نطقت الاخرى قالت لها علاه ما تعرفيش تصيلي ضرتها من وين، ما تعرفيش يماها شكون وخالاتها شكون، غير القزانات والسحارات. دارت عندي عسير روحك يا بنتي منهم، والله غير تشقى عليك غير تحطم لك حياتك. قلت لها حطمتني وخلصت له واش خلات. قالت لي ما تقولي ليش معيشكم نفس الدار. قلت لها لا هي وحدها وانا وحدي، بصح نخرجوا فرد باب. قالت لي كنت تسيبي يا بنتي ما تقعديش معاها في نفس البلاصة، هي في بلاصة وانتي في بلاصة، ويا ربي لسلكتي منها. قلت لها ان شاء الله. سكت انا شوية لقيته هو معيط لي، هزت عليه تليفون قلت له oui. قال لي oui حبي لاباس. قلت له لاباس. قال لي ياك ما درتي والو. قلت له واش راح ندير، علاش راك تقلق فيا هكذا؟ قال لي قلت برك وسكت هكذا. قال لي واش راهي دير رقيه؟ قلت له والو قاعدة برك. قال لي قولي لها تروحي عند بابا ولا. قلت لها ماما تشوفي تروحي عند بابا. قالت لي نضت هي قعدت ولات تصوتي وتعيط. سمعت وانا هو يضحك قال لي بوسيها لي déjà بعثيها لي توحشتها بالبزاف. قلت له ايه روحي ديها مقبله وانا دافنه وجهها في صدري. قال لي لا. قلت له نخاف عليها من العين. قال لي ايه خبيها هذا ما نسعى في الدنيا وزيدي واخذوها لي، على بالك بلي انا حاجتي دايما حلوة في عين الناس، ما يحسبوش عليا خلاص انه ربي رزقني ولا دايما حاسدين على اي حاجة نديرها، وراكي شفتي انتي اكبر دليل كيفاش صرالك. قال لي هيا روحي دوكا تلقيني قدام الباب. قلت له OK هاني جاية. coupit ونضت وقفت انا. قالت لي وحده هذيك بنتك؟ قلت لها ايه بنتي. ورحت شفتها من قبيلة وهي تشوف معاها وانا نخبي فيها في وجهها. يا حفيظ يستر عنده الحق، هذا ما كسبنا في الدنيا. وصلت الباب بقيت واقفة انا حتى سمعته هو يعيط رقيه رقيه راني هنا. حل الباب دخل عطيتها له وراح. رجعت لبلاصتي لقيتها قاعدة في نفس الطابله. رحت قعدت ودرت رجل على رجل وقعدت سمعتها قالت لي والله بنتي. درت انا عندها بنتك؟ قالت لي ايه رقيه وين هي؟ شفت معاها انا من الفوق للتحت، جبتيها من كرشك وقيله حتى تقولي بنتي. قدمت عندي كيما ديت لك راجلك ندي لك بنتك. كي قالت لي هكذا قلبي رجف شعره ونوض نمسح بها الصاله هذيك، ما عرف كيفاش حتى حكمت في روحي، ما عرف واش تقصد بهدرتها هذه. درت عندها على جال بنتي نحرقك normal فاهمه، وكوني فحله وديني ليها وتشوفي كيفاش ندير فيك، غير بشعره برك مازلتي ما تعرفينيش واش ندير لك فاهمه. قلت لها وصلي بنتي وتشوفي كيفاش. بدلت البلاصة وقعدت وليت نفور خلاص، ما عرفتش واش تقصد بهذه الهضرة. نخاف غير كاش ما ديري لها يا يما بنتي تصرى بها حاجة نموت انا وراها direct. بعد العشاء عيط لي هو قال لي هيا خرجي راني نستنى فيك. لبست عبايتي ونضت شفتهم حتى هما ناضوا. خرجت انا لقيته واقف قدام الباب، خرجوا ورايا. قالت له مرت باباه راح نروحوا معاك. سكت انا شفت معاه ورحت انا حليت الباب من القدام، لقيتها جات ورايا. اسمعي انتي اهبطي انا اللي نركب من القدام. درت عندها انا حابة تركبيه من القدام، روحي ركبي مع ولادك ونهار نلقاك تستاهلي نخليك تركبي عادي. وركبت انا خبطت الباب، شفتو كي بقى يشوف معايا هكذا ما هدرش حتى كلمة، جا direct تركب وضرب النح. درت انا عنده وينها رقيه، قال لي ها هي راقده. لقيتها déjà ركبت وهزتها في حجرها، خطفتها منها وليت انا ما نديرش فيها لا من خلاص ما عرف انا كيفاه كنت نبعث لها في بنتي عنده وندير فيها لامان. كن كاش ما دارت فيها فرطه وهي طفله صغيرة مسكينه ما تعرفش صلاحها. من اليوم jamais نغفل على بنتي عندها. وصلنا حلينا الباب وهبطت انا، دخلت فت لداري وخبطت الباب، فت لل chambre بدلت حوايجي وبدلت الرقية، حكمت بلاصتي وينو هذا مازال ما جاش. نضت انا خرجت حليت الباب لقيته يهدر مع مرت باباه. الحقت غير كي تقولوا له راك دير معاها هكذا، حتى هي مرتك مادام رجعت مرتك وبنتك عندك الحق خلاص نساو الماضي وبداو من جديد. كيما هذيك مرتك حتى هذيك مرتك، وتسال واش تسال هذيك مرة هذه مرة هذيك، وهني روحك من المشاكل. خرجت انا عنده قلت له ابراهيم هيا خليني نرقد، دارت عندي انايا راح تبقاي غير حاكمته وحدك، حتى هذيك مرتو تسال واش تسالي انتيا. قلت لها وحده ما هي مرتو بغيري انا، هي اللي جات وحدها وواحد ما طلبها فاهمه. قالت لي مادام عقد عليها يعني مرتو، اطلقي الراجل يروح لمرتو حرام عليك. قلت لها دوكا وليتو تعرفوا الحرام، كي سحرتوني ما عرفتوش، وكي دخلتو عليا الضره وخربتو لي داري ويتمتو لي بنتي ما عرفتوهش، ودوكا وليتو تعرفوا الحرام. جا عندي قال لي هيا دخلي هيا، طبعتو بعد عليا ما ندخلش، دايما تسكتني علاه ما تسكتهمش هما، ولا عجبك الحال حابة تروح عندها روح اجري هيا اجري واش راك تستنى، بصح رد بالك تغلط وتجي عندي. دخلت وخبطت الباب، كلبه يا اخي تعمر فيه باه يروح عندها، بصح والله يروح عندها غير نقلب عليه الحالة يا ربي ونلقاه يكذب عليا. حكمت بلاصتي انا وقعدت نستنى، سمعتو حل الباب دخل عليا. قلت له علاه جيت؟ رحت بات عند مرتك علاه جايني انا؟ قال لي وانتي واش بيك تاكلي في روحك، ياك كنتي تقولي لي روح عند مرتك، وكي راح نروح ما عجبكش الحال، سما حابة تروح روح عندها روح، ما لا راك غير تسبب. قال لي ايه راني نخمم نروح، مرتي ما راهي مهملتني، ما تحوس عليا ما تسقسي عليا، حتى حقوقي ما راهيش تعطيهم لي، وانا راني قلت حاكمني الجفاف لازم نروح لمرتي الاخرى وخلاص، وانا كيفي كيف اي راجل وفهمك كفاية. قلت له واش اللي فهمك كفاية؟ حاب حقوقك روح عندها مالا. قال لي حاليا حاب نديهم من عندك انتيا، بصح اذا راح تبقاي باخلتني هكذا راح نروح عندها، وهذيك الساعة ما كان لها تقولي لي عليها وراك خادعني ولا رايح ليها وراح الخزانة يبدل وفي قشو. بقيت انا نشوف معاه ونخمم في هضرته، هذا وين انتبهت لهذا الشيء. في نهاية هو راجل ويحوس على حقوقه، راجل اذا غلبته الشهوة يولي يحوس على اللي جات، بصح ما نقدرش نفسيتي ماتت من جهته. جا حكم بلاصتو عطيته بظهري، طلع ليا لامية ماني حاسبها مرتي ما نروح عندها، ملي جبتها وما توشيتهاش ولا دنكت فيها فهمتي. ولميا وتفاهمت معاها على هذا الشيء وهي قبلته، مستحيل انا نقدم الوحدة غيرك انتيا فاهمه ولا لا؟ لا انتيا وقتاش تفهمي باللي انتيا اللي نحبك وانتيا اللي نموت عليك وما كانش غيرك في حياتي. وانت ما كي حاسه بيا، راني فاهمك وعاطيك الحق، بصح كلش عنده حدود وصبري عنده حدود، وكيما قلت لك في النهاية انا راجل كيما اي راجل نحوس على حقوقي، يا تفهمي روحك يا تعطيهم لي، يا تحوس عليهم في بلاصة واحدة اخرى، ماشي خيانة، بصح انا راجل والراجل يحتاج للمراة فطره وغريزه، ما لا افهمي روحك، ماشي حتى نولي نطلب فيك انايا وانت ترفضي، وانا كرامتي مستحيل نبقى هكذا مع مراة رفضتني وتعطي ما تعطينيش حقوقي، ما تخلينيش نروح عندها وانا مانيش حاب، والله ماني حابها وعايفها، ما نقدرش نشوف فيها خلاص، بصح انتي اللي راح تخليني ندير هذه العفايس. بقيت نطلع ونهبط، في جهة عنده الحق وفي جهة انا عندي الحق، انا ما قدرتش نشوف فيه هو بعد ما خاني وجابها هكذاك ودار فيا اللي دار، ما قدرتش ننسى والو، ما قدرت، قلبي كحل الله غالب. انا هكذاك جاتني نومه رقدت، حسيت بواحد مكتفني ما قدرتش نوض، بقيت نتخبط انا وباه نفك روحي ما قدرتش، نحس في عبد قاعد فوق راسي وحاكمني ذرعيه في زوج باه ما نتحركش خلاص، ووليت نعيط باقصى قوة.